السلام عليكم المشاهدين ديالنا. جيت بغيت نطيب العشاء، اش غنقول لكم، مشيت للثلاجه لقيت الخضرة والو. مع هاد الازمة ديال الخضرة غالية كتدير وتبقى تشوف واش التالات. هذه مطيشه، نتوما مطيشه عندك مطيشه ديال الديشي اللي كتبقى ديال 5 دراهم، هذه دايرة كدير 5 دراهم، هذه اللي كتشوفوا ما فيها ما يتشاف. واللحم ها نتوما كنشريو الدجاجة كنبدا نقطعو غير بشوية ونطيبو، عندك يتسالى عندك يتسالى. وهاد الفولات حتى الفول راه داير الكرون وما صابش يفول بعدا راه ملواح القصبة والمعدنوس واحد القصبور مسكين ملواح ما فيه ما يتشاف. دابا هاد القصبور اللي كتشوفو وكتشريو حنايا ملواح ماشي حتى شي قصبور 2 دراهم، درهم، درهم ونص. دابا انا غادي ندير العشاء، قال لك بخيزويه وبطاطايه ومطيشايه، وانتم هادشي اللي كتشوفوا قدامكم راه الازمة، راه ولينا كنديروا خضرة وكنبداو نشوفوا لا برية السلام. المهم دابا بسم الله، بعدا نقول بسم الله كما تحضر فيه البركة باش ياكلوا ويشيط. واش دابا اش غادي ياكلوا في هاد الخيزويه وهاد البطاطايه؟ استغفر الله، الازمة جاتنا والله العظيم الا بصح والله ما كنكذب، والله الا الازمة الا جاتنا غلات الخضرة وتازمنا، غير الله يستر وصافي. الا بقات هكذا غادي نخرجوا نسعاو ولا غادي نمشيو نشوفوا فين غادي نمشيو. وها هي البصله هادي وقيله راه كبيرة بزاف، راه خصنا نجيبوها غير شي صغيرة، اش غنجيبو هاد الكبيرة ولا نقسموها في النص؟ واش غنقول لكم والله العظيم الا كتدي 100 درهم ولا حتى 4000 ريال للسوق وكتشري الخضرة وكتبدا تقلب في البسطه، ياك ما تكون كنقول ويلي واش طاحوا لي الفلوس، ما يمكنش الا كلشي غالي. وانتم دابا البطاطا ما فيها ما يتشاف، كتقشرها كتلقاها من الداخل مضروبة كاملة. الله يستر، كتقدو نتينا كتحسب الفلوس واش تسالى ولا مازالين. خصنا بعدا نبقى نصبوها بالقشور ديالها. لا شحال نحيدو القشور ديالها، راه هاد القشور اللي كتشوفو هنايا راه دابا البطاطا بشحال تكون كدير، شي تكون 10 دراهم ولا 260 ولا 200، وكل مرة شنو كدير 240 250 260 على حسب البطاطا. دابا هاد القشور هادي الا كانت راه درهم، هادي انا مشات لنا هادي درهم. فهاد القشور خصنا نبقاو نديروها حنايا كاع بالقشور ونهنيو راسنا. لاش غادي نقشروها، خصنا نديروها بالقشور، راه كلشي كيمشي فيها درهم. البصله نديروها بالقشور، كلشي مطيشه بالقشور، الفول بعدا انا كنديرو بالقشور. اش غنحيد شنو فيه بعدا لداخل والو. ودابا ملي كتشريو البصله كتشريوها بالثمن ها، وكتحلوها من الداخل وتلقاوها كاملة خامجه، والله العظيم الا كاملة خامجه. دابا تشوفيها من برا تقول راه مزيانه، ايوا تشريها ب 6 دراهم ولا ب 7 دراهم ولا سميتو، في الاخر تلقى النص غترميها. واش غنقول لكم والله يعمل شي تاويل وصافي، الله يستر. المهم انا دابا درت العطريه وكندير الملحة، انتم حتى الملحة راه زادت، راه 30 ريال دابا ولات. دابا بغيت غير نقول لكم دابا واش الناس اللي عندهم الفلوس واش غادي ياكلوا هاد الطاجين ويرضاو بهاد الطاجين ياكلوه؟ هانتوما بطاطايا وخيزويه وحتى اللحم واحد شوية، ها نتوما كتشوفوا. دابا شوفوا من وجهنا دابا واش حنايا غنتعشاو بهاد الشيء.